السلام عليكم. مهم رجعت لكم بالتتمة ديال الدالة اللوغاريتمية الآلان. كنا وصلنا باللي أن الدالة آلان تزايدية على المجال زيرو بلس لانفيني. المهم أنا كتبت داك الشي باش ما نطولش لكم الفيديو. مهم الخاصيات اللي خاصكم تعرفوا هما هادو: مهما يكون أو بي كينتمي ل R بلس نجمة بلس، حيث الآلان متعرف على زيرو بلس لانفيني. يعني ملي كتكون آلين أ فوا آلين بي كيساوي آلين أ زائد آلين بي. هادو قواعد خاصهم يتحفظوا، وبالتمارين غيوليو عندك تحفظهم عن ظهر قلب. مهم آلين أ أس R كتهبط R لتحت وتتولي آلين أ R آلين أ. آلين أ على بي كتساوي آلين أ موا آلين بي. بالنسبة لآلين واحد على أ كيساوي ناقص آلين أ. آلين واحد راه زيرو، كنت قلتها في الفيديو الأولاني، ها هي. و آلين كيساوي واحد. آلين الجذر كيساوي، باش تفهموا كتر هنايا، كيساوي آلين واحد على جوج. علاش؟ حيت هنا بحال إلا أس واحد، ياك بحال أس واحد، وهنا حيت الجذر أصلا مربع، يعني كنحطو واحد، هاد واحد على اثنان، وكنحيدو الجذر. ترى ديجا كنا قاريينهم في السانكيام، مبقيتش عاقلة داخل في داكشي ديال الأس. المهم صافي، هدا نحيد هكا باش ما تخربقوش. صافي تبقى فهمتوا؟ آلين أس واحد على جوج كتساوي واحد على جوج آلين هاد واحد على جوج كيهبط لهنا آلين راه كتشبه لهاد العلاقة R آلين نتمنى تكونوا فهمتوا هاد العلاقات. خاصهم الا فهمتيهم غتعقل عليهم. فين كيكون الضرب كدير بلس، ملي كيكون أس كتهبط الرقم، ملي كيكون قسمة كدير ناقص، ها هي تاني قسمة درنا ناقص. يعني بحال هكا كيكون الجذر راه ديما كدير واحد على جوج، حيت الجذر راه مربع. صافي النهايات خاصك تحفظ النهايات. عندما تؤول بلس لانفيني راه بلس لانفيني، وعندما تؤول اكس بلس لانفيني ديال الإنان اكس على اكس زيرو بلس. وملي تتكون آلين اكس زيرو بلس اكس آلين اكس راه زيرو موان. وملي تتكون آلين اكس زيرو بلس آلين اكس بوحدها راه موان لانفيني. هنا راه كاينه اكس آلين اكس كتكون زيرو موان، مي هنا تتكون آلين اكس وحده ما كتكونش معاها اكس، راه موان لانفيني. و آلين اكس عندما تؤول لواحد ديال آلين اكس ناقص واحد راه واحد. ديما ملي كيكونوا الوحدات كيكون واحد زعما الخارج. المهم بحال هكا تبقى عاقل عليها. المهم بالتمارين راه تعقلوا. و آلين اكس عندما تؤول زيرو، هذا راه زيرو بعدا، الاخرى واحد وهذه زيرو. آلين اكس زائد واحد اكس واحد. المهم هادو خاصهم يتحفظوا. الاشتقاق، دابا الاشتقاق ديجا انا قلت لكم آلين اكس بريم كيساوي واحد على اكس، ياكو. و آلين أولي اكس دالة زعما بريم كتساوي أو بريم على أو. دابا بحال إلا بغيت نعرف هادي منين جات، راه هي اكس بريم على اكس، هي اكس بريم ديالها هو واحد، و اكس كتبقى هي هادي. بغيت نوريكم باش تبقاو عاقلين من هادي غتبقى عاقل ديال الدالة كيفاش تخرجت هي من اكس كتخرج. دابا جدول التغيرات غنشرح لكم جدول التغيرات مزيان.
بقاو معايا. المهم راني كتبتو، غنبقى غير غنشرح لكم داكشي اللي خاصكم تعرفوا في جدول التغيرات ديال الالين. ديما كيكون هكا، حيت الالين كنتمنى تكونوا كتشوفوه مزيان. هو كيبان دابا. جدول التغيرات ديال الالين معرف على 0 بلس لانفيني ياك. وعلاش واحد كنديرو الوسط؟ حيت اصلا الين واحد كتساوي 0، هي اللي درنا هنا، هي 0. وكنعرفوا باللي ليميت عندما تؤول الزيرو ديال الين كتساوي موال انفيني. علاش حطينا موال انفيني هنا؟ و الين ليميت اكس عندما تؤول لبلس لانفيني ديال الين اكس تتساوي بلس لانفيني، هي اللي حطينا هنا. عندما تؤول بلس لانفيني، بلس لانفيني عندما تؤول زيرو راه موال انفيني، واللوغ ديال واحد زيرو. وهنايا ملي كنديرو نديرو بريم ديال الداله، بريم ديال الداله ديال الين اكس، بريم ديالها هو 1 على اكس، وهاد 1 على اكس راه اكبر من زيرو. هي علاش حنا درنا تزايدية. واصلا راه قلناها في التعريف، راها الالين تزايدي على 0 بلس لانفيني. صافي، يعني راه تزايدوها هما النهايات اللي كتقعد. دابا في المنحنى راه ساهل ننشأ المنحنى. المهم غندير معكم واحد الفيديو اللي غتفهم، غنشرح لكم كيفاش كتنشئوا منحنى، اي منحنى في امتحان تنشئوه ساهل، زعما بطريقه سهله. غندير لكم فيديو ان شاء الله، ونتمنى تكونوا فهمتوا الالين. راني ساليت معكم الالين، ان شاء الله شي درس اخر ندير معكم امتحان وطني في الالين ولا الاكسبونسيال تنشوف. ونتمنى تكونوا فهمتوا الدرس. وشكرا.